عدد من المواطنين المصريين اللي هم زي ما بقول مواطنين يعني مختلف الاعمار هتشوفوهم معانا فيديوهات طبعا. والناس اللي هذه المناسبات ما حدش محتاج حاجه من حد ولكن بيعبر اللي جواه. تعالوا نشوف مع بعض كده مجموعه من ولاد مصر وابناء مصر وهم كمان بيبعتوا رسائل للرئيس. وعايز اقول لحضراتكم الفيديوهات دي لما شفتها انه كل واحد بيتكلم من يعني زي ما نقول كده بحب، حتى الولاد الصغيرين الاطفال الصغيرين وهم بيهنوا السيد الرئيس ايضا في عيد ميلاد الرئيس اليوم. تعالوا نتابع قالوا ايه ورسائلهم ايه للرئيس عبد الفتاح السيسي في هذه المناسبه. كل سنه وحضرتك طيب يا رئيس، احنا معاك ومش هنسيبك، ومصر هتبقى قد الدنيا بينا كلنا. كل سنة وحضرتك طيب. 19/11/2019. كل سنة وحضرتك طيب يا ريس، ربنا يخليك لينا يا رب، فوق راسنا وفي عيوننا وقلوبنا وفوق راس الكل يا ريس. صباح الخير، حابة أقول للرئيس كل سنة وأنت طيب، كل سنة وأنت السند والظهر، وكل سنة وأنت بتبني وتعمر، كل سنة وأنت بترد على كل كارهين الخير لمصر وكارهين إن مصر تاخد مكانها الطبيعي، كل سنة وأنت بترد عليهم بالشغل بالعمل وبالأمل وبالرقي، برقيك اللي حقيقي اتعلمناه منك، ويعني بتثبت كل يوم إن حضرتك رئيس تليق بحجم مصر. كل سنة وحضرتك طيب يا ريس، وعقبال 100 سنة، وربنا يبارك في عمرك وصحتك يا رب ويخليك لينا. كل سنة وانت طيب يا ريس، ربنا يديك الصحة والعافية ويبارك في عمرك ويديك على قد نيتك وإخلاصك وصدقك وأمانتك وحبك لينا والمصر كلها. كل سنة وانت طيب يا ريس. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم 19/11 يوم مولد الزعيم عبد الفتاح السيسي، وبنقول له كل سنة وانت طيب وربنا يحفظك لمصر ويحفظ مصر بيك، وإن شاء الله كايد العدا، وإن شاء الله ربنا يطول لنا في عمرك ويديك الصحة. كل سنة يا حبيبي ومصر كلها طيبة، طيبة لأن أنت موجود فيها، كل سنة وأنت طيب. بسم الله، تحيا مصر وجيش مصر وشعب مصر ورئيس مصر عبد الفتاح السيسي، عيد ميلاد سعيد 2019، وتحيا مصر تحيا مصر تحيا مصر وعمره مديد مبارك فيه بإذن الله، وتحيا مصر. عايزه اقول لك انا فخوره جدا جدا ان انا بقول ان انا من مصر هنا في لندن. اول ما اقول مصريه يقولوا السيسي، كل سنه وسيادتك طيبه. تحيا مصر تحيا مصر تحيا مصر. يا ريس كل سنه وحضرتك طيب، كل سنه وانت منور مصر، كل سنه والخير على ايدك يا رب، كل سنه وانت عزيز مصر ومصر عزيزه بيك. سلام عليكم، انا بصور الفيديو ده مخصوص عشان مناسبه غاليه قوي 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 على قلبي، وهي عيد ميلاد سياده الرئيس عبد الفتاح السيسي، وبقول له كل سنه وانت طيب، كل سنه وكل شعب مصر كله طيب، طول ما انت معانا وطول ما انت منورنا وطول ما انت مخلي مصر قد الدنيا، وربنا يخليك لينا ويبارك في عمرك، ويا رب كده دايما معانا يا رب، وربنا يجعل كل اللي بيعمل اي شيء يسيء ليك او يتكلم في اي حاجه تسيء ليك يجعلها في ميزان حسناتك يا رب. وبقول لك خليك زي ما انت في خطواتك وفي كل مشروعاتك وانجازاتك، واحنا عارفين انت بتعمل ايه كويس. مره تانيه بقول لك كل سنه وانت طيب وبخير وسعاده، وربنا يا رب يبارك في عمرك ويخليك لينا يا رب. يا بابا كل سنه وحضرتك طيب وبخير، ويا رب تبقى سنه حلوه عليك وتحقق فيها كل اللي بتتمناه، فرح قلبك ويكبر بخاطرك ويجعلك في كل خطوه سلامه ونصر وتوفيق، ويا رب يا ريس يخلي لك مراتك واولادك واحفادك وكل حبايبك يا رب، وينصرك ويكرمك ويوفقك ويعلي شأنك ويعلي شأن مصر بيك. احنا بنحبك قوي قوي يا رئيس، ومستغلين الفرصة دي عشان نقولك شكرا على كل حاجة عملتها، نقولك احنا مقدرين تعبك ومجهودك. قلبة لسانة بورسعيد، احب هنا السيد الرئيس بعيد ميلاده، احنا 2019 طبعا، ونحب نشكره على مجهوده اللي قايم بيه في كل الجمهورية وفي الترسانة بتاعتنا وفي هيئة قناة السويس والقناة الجديدة اللي كانت خير علينا وعلى مصر. يا رئيس يا قدس السيسي، أصلا بحبك جدا ومبر أجيب لك تورتة. رئيس جمهورية مصر العربية، بهنى حضرته بعيد ميلاده، وربنا ينصره على كل أعداء الوطن. أنا بهنيك يا رئيس بعيد ميلادك، كل سنة وأنت طيب. أنا من أبطال أكتوبر رجالتك،
انا بشتغل لغايه دلوقتي، عندي 76 سنه وبشقى وبجيب اكل عيالي من شقايا. كل سنه وحضرتك طيب يا ريس. ندى خالد. كل سنة وانت طيب يا ريسنا، كل سنة ومصر أحلى بيك. هابي بيرثداي يا جد السيسي، أنا بحبك قوي، ربنا يخليك لينا. هابي بيرثداي يا ريس، عقبال 100 سنة كلهم حب وخير وسعادة، ربنا يخليك لينا ويحميك. تحيا مصر السيسي مع الحداد. شلت روحك على كفك عشان تخلصنا من سرطان الإخوان، قبلت تشيل المسؤولية وانت عارف ان مصر مشاكلها مزمنة وكتير جدا، بتبني وتعلي وتعمر في كل شبر في مصر، بتحاول تحقق العدالة الاجتماعية والكرامة الانسانية للمصريين. رغم الحرب الضروسة اللي بيعملوها ضدك وضد بلدنا، الا انك مكمل في سكتك علشان تورينا مصر الجديدة، مصر أم الدنيا اللي هتبقى على إيدك قد الدنيا. كل سنة وانت طيب يا ريسنا، كل سنة وانت زعيمنا وقائدنا، كل سنة وانت جوه قلوبنا، كل سنة وانت طيب يا حبيبنا. النهاردة 19/11/2019. كل سنة وانت طيب يا ريس، ربنا يديمك على مصر النعمة يا رب، ربنا يحفظك ويثبت خطاك ويقويك علينا يا رب، ربنا يعينك يا ريس. كل سنة وانت طيب يا ريس. اكتر ما في كلام الناس ان كل واحد بيتكلم على طبيعته، وبالمناسبة كل الناس كل واحد حاطط رفع الفيديو ده على صفحته، الفيديوهات دي موجودة على صفحات اللي اتكلموا، وعلى ما نعرفش حد فيهم بالمناسبة على الاطلاق ولا حد، كلهم من الناس الطبيعيين العاديين اللي هم. وعايز اقول لكم في كتير جدا، والناس كاتبين النهاردة حاجات كتيرة وتعليقات كتيرة، ولكن